السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو هادي ان شاء الله تلقاكم في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله غنحاول ندير معكم لا كوريكسيون تاع ليكزارسيس 2 ونبداو على بركه الله. Donc في l'exercice قال لنا on considère la suite numérique ULN définie par donc la suite عطاونا مديفينيها بحال هكا. عطاونا UL0 égale à 3 et ULN plus 1 شنو كتساوي الراسين كاري تاع ULN plus 12. هادشي pour tout n appartient الان. مزيان نبداو بلا بروميير كيستيون. في لا بروميير كيستيون قالوا لنا سيادي مونطري كو بور توت ان ابارتي لان نمونطريو بان يو لي ان لو تيرم جينيرال تاع لا سويت يو لي ان راه كومبري او ايغال بين 0 و 4. دونك هادي غادي ما عندناش في ليكزارسيس ما عندناش يو لي ان، عندنا يو لي ان بلس 1 اون فونكسيون دو يو لي ان. دونك غنستعملو هنا الريفيرونس. دونك مونطرون par récurrence que pour tout n appartient n, u n راها compris ou égal entre 0 et 4. مزيان. دوك كيف ما كتعرفوا معايا بالنسبه للريكورونس فيه 3 تاع لي زيتاب ياك. ليتاب الاولى هي الانيسياليزاسيون ولا الفيريفيكاسيون. دونك اول عدد هنايا عطاونا هنا لا سويت مديفينيا من ان، مديفينيا على ان كامله. دونك اصغر عدد واسهل واحد فيهم ممكن نديروا ليه الفيريفيكاسيون هي ندير الفيريفيكاسيون بوغ ان ايغال 0. علاش؟ لان معطيه اي دو 0. كون كان عطاونا هنا اي دو 4 غنمشي ندير الفيريفيكاسيون بوغ ان ايغال 4. دابا معطيه اي دو 0. دونك اون اي دو 0 شحال كتساوي؟ كتساوي 3 او 3 راها بوزيتيف و انفيريو ايغال 4. الور دونك هاد لا بروبريتي هادي ولا هاد لينيغاليتي مالها راها فري بوغ شنو؟ بوغ ان ايغال 0. لا دوزيام ايتاب هي ليبوتيز دو ريكيرونس. شنو كنديرو في هاد ليتاب هادي؟ داكشي اللي باغيين. دونك اول حاجه بعدا غادي ندير سوا غنفيكسي واحد لان بارتي لان غنفيكسي ان نونتي ناتوريل. مزيان. دونك كنسيبوزيو سيبوزون كو غادي نسيبوزي كو يو لي ان راها كومبري اونتر 0 و 4. نتمنى شي يكون كيبان لكم مزيان. اي مونطرون كو غنمشي لهاد لا بروبريتي ولا هاد لينيغاليتي فيما لقيت ان غنعوضها بان بلس 1. دونك هنا ما كايناش ان فين كاينه هنا. دونك هذيك الان غنعوضها بان بلس 1. مزيان. اون غندير اون هادشي. علاش غندير الحق ندير اون؟ لانها مسيبوزيها راه فري. ملي كنقول سيبوزون كو زعما هادي راها فري. مزيان. شوفوا معايا. دونك غنسيبوزي هادي عندي الحق نستعملها وغنبقى غادي تلقى يو ان بلس 1. في نظركم اشنو غندير لليو لي ان باش نلقى يو ان بلس 1؟ غادي ناجوتيوها 12 وغندخلو الراسين كاري. دونك غنمشي ناجوتي 12. غنمشي لهادي يو لي ان هادي وغادي ناجوتيها 12. دونك ملي غناجوتي 12 ما غاديش نغير لوردر، لان في ملي كنديروا لاجو تاع شي غيال يكون بوزيتيف ولا نيجاتيف دابري البروبريتي تاع لوردر ما كنغيروا لوردر الاول. دونك غتعطينا 0 بلس 2 هي 12 وهنا غتعطينا 16. شنو غنديروا باقي؟ غندخلوا الراسين كاري. ملي غندخل هنا الراسين كاري ما غاديش نغير لوردر. علاش؟ لان لا فونكسيون راسين كاري اي كرواسونت. نورمالمون هنايا خصني ندير من الزمن اخر من هنا لهنا. علاش؟ كاغا شنو لا فونكسيون اللي كتاسوسي لاكس الراسين كاري دو اكس مالها اي كرواسونت سور ار بلس. داكشي علاش ما غيرتش لوردر. مزيان. دوكا شنو هي هادي؟ هادي هي يو لي ان بلس 1.
الراسين تاع 16 هي 4 والراسين تاع 12 ما تنساوش راه الراسين تاع 12 راه غادي يكون بوزيتيف. دونك دابا ديروا هاد 12 بحال ما كايناش. دونك اش غتعطينا؟ غتعطينا بان يو لي ان بلس 1 راه انفيريور من 4 وكي دايره كبر من 0. علاش؟ لان يو لي ان بلس كبر من الراسين تاع 12 والراسين تاع 12 براسو راه بوزيتيف. دونك يو لي ان بلس 1 غادي تكون بوزيتيف. دونك اش لقينا هنايا؟ بان يو لي ان بلس 1 راه كومبري اونتر 4 et 0. دونك شنو هي ليطاب الاخرانيه؟ هي لا كونكليزيون. نكتبو d'après le principe de raisonnement par récurrence ou les deux récurrences, on a pour toute n appartiennent à n u les n راها compris entre 4 et 0. ونتمنى هادشي يكون فهم. دوك حنا جاوبنا على لا بروميير كيسيون. غندوزو دابا لا دوزيام كيسيون. دونك نحاولوا نمونطريو داكشي اللي قالوا لنا تمايا. ولا دوزيام بارتي تاع بتيتا قالوا لنا بوي ديتيرميني لا مونوتوني دو لا سويت اوليان. نمشيو بعدا نمونطري ديك لا ديفيرونس تمايا. دونك شنو غندير؟ غادي ندير سوا ان بارتي لان. ديما ملي تبغي تمونطري شي حاجه فيها بوغ توت بدا بسوا وحط داك الفاريابل اللي عندك. عطاونا تما بوغ توت ان بارتي لان وغندير سوا ان بارتي لان. اون غادي نمشي نحاول نحسب داك لا ديفيرونس. يو لي ان بلس ان موا يو لي ان. شنو غندير؟ غنمشي نعوض يو لي ان بلس ان بداكشي اللي كتساوي هي الراسين كاري تاع يو لي ان بلس 12. هادشي كامل موا يو لي ان. الا رديتو معايا في البال تما داكشي اللي قالوا لنا مونطري ما كاينش الراسين كاري الفوق. دوك اش غادي نمشي نضرب في لو كونجوغ صافي. دونك غادي نضرب في لو كونجوغ تاع ا موان بي اللي هو ا بلس بي. لو كونجوغ تاع داكشي هو هذا. ولكن ردوا معايا البال هذا ملي غنضربوه في هذا غادي تعطينا ايدونتيتي روماركابل. دوك غتعطينا هادشي او كاري موا هادشي او كاري. هادشي او كاري غادي تبقى لنا يو لي ان بلس 12 موا هادشي او كاري اللي هي يو لي ان او كاري. دونك هادشي غيعطينا شنو؟ موا يو لي ان او كاري بلس يو لي ان. ما درت والو غير قلبت هادوك اللي عندهم البويسونس الكبيره غادي من البويسونس الكبيره للبويسونس الصغيره. دونك عندنا هنا 2 اللي هي موا يو لي ان او كاري بلس يو لي ان plus 12. نتمنى هادشي يكون مفهوم عندكم مزيان. دابا هنايا قدرت نعمل هي هذيك. ما قدرتش نعمل نمشي لداكشي اللي قالوا لي تمايا نحاول ندير ليه ديفلوبمون. الا لقيت هادشي نعوضو. فهمت شنو قلت ولا لا؟ دابا هما قالوا لي تما مونطري بان هذيك كتساوي موا يو لي ان موا 4 لو تو فاكتور تاع يو لي ان بلس 4. في المثال ما عرفتش ندوز من هذه لهذيك حيت باش ندوز من هذه لهذيك اللي كاينه تمايا في ليكزارسيس خصني ندير الفاكتوريزاسيون. اشنو غندير انا؟ غنمشي نهز داكشي اللي عطاو لي تمايا وغادي ندير ليه ديفلوبمون وغادي نلقى هادشي. دونك غنقول بان هادشي ايكال داكشي اللي عطاوني تمايا. مزيان. دابا السؤال واش بان لكم شي راسين هنايا؟ دونك انا بان ليا واحد الراسين اللي هو 4. بان ليا واحد الراسين اللي هو 4. شوفوا معايا شنو غندير. اون هادي غنرجع ندير شونجمون دو فاريابل. دوك غتعطيني شنو؟ موا اكس كاري بلس اكس بلس 12. مزيان. دابا هادي واش بان لكم شي راسين نعوضوه الاكس وتعطينا 0؟ انا بان لي واحد الراسين اللي هو 4. مزيان. دوك اش غندير اكس موان الراسين. شنو هو الراسين؟ هو 4. مزيان. يلا شي حاجه نضربها في اكس وتعطيني موا اكس كاري اللي هي موا اكس. شي حاجه نضربها في موان 4 ما كنشوفش المونوم دو دوغري 1 كنشوف غير المونوم دو دوغري 2 والمونوم كونستانت. شي حاجه نضربها في موان 4 وتعطينا بلس 12 اللي هي موان 3. شوفوا معايا هاد الموا مع هاد الموا غادي نفاكتوريزي بها. عطاتينا اكس بلس 3. هاد الموا اللي كاين هنا فاكتوريزيت بها. دونك هنايا
يا غتبان لك الطريقه تمشي من هذه لهذه، ولا الا ما بانتش لك واخا الور غنرجع لدابا لا ديفيرونس اللي عندي انا يو لي 1 بلس 1 موا يو لي 1 يتيكال شنو. دابا هذه بحال هذه راه هي هذه، غير هنا كاينه يو لي 1 الفاريابل هو يو لي 1 وهنا الفاريابل هو اكس. مزيان دوك شنو هي لا فاكتوريزاسيون؟ هي موا فيما لقيت اكس غادي فيما لقيت هنا يو لي 1 فيما لقيت اكس غادي نعوضها ب يو لي 1. دوك عطينا يو لي 1 موان 4 لو تو فاكتور تاع يو لي 1 بلس 3. وما تنساوش عافاكم هاد المو هادي كلشي على هذاك لو كونجيغي فاش ضربناه قبيله. ولا تقدر نتوما ملي غتوصل لهنا غتحبس غتقول اي اون. هذه بحال قلتي ميثود اخرى باش نجاوب. دابا انا شنو درت هنا؟ وصلت هنا وانا نمشي ندير الفاكتوريزاسيون. نفترضوا انت ما عرفتيش دير الفاكتوريزاسيون غادي دير، غتقول هنايا انا غنديرها بين هاد اللعيبات هادو، اسمحوا لي عفاكم. غتوصل غتقول لنا موان يو لي ان موان 4 لو تو فاكتور تاع هادي غتحاول ديفلوبي هادشي. خلي ديك المو. دونك يو لي ان فوا يو لي ان هي يو لي ان او كار، يو لي ان فوا 3 هي بلس 3 يو لي ان، موان 4 فوا يو لي ان هي موان 4 يو لي ان، موان 4 في سميتو هي موان 2. مزيان دونك غتعطينا موان يو لي ان او كار. هنا 3 موان 4 اللي هي موان يو لي ان مع هاد الموا غتعطينا بلس يو لي ان، وهنا غتعطينا بلس 12. مزيان دونك شنو غدير انت انا ملي غتوصل لهادي؟ دابا ملي نشرت هادي لقيت هادي، دونك غنمشي لهادي وغادي نعوضها بداكشي اللي كتساوي ليه هو هادشي. نتمنى هادشي يكون مفهوم. دابا قال لك بوي ديتيرميني لا مونوتوني دو لا سويت يو لي ان. بوي ديتيرميني لا مونوتوني دو لا سويت يو لي ان. دونك نمشي نكمل فرقه اخرى. قلنا كي دايره يو لي ان، يو لي ان راه كومبري اونتر 0 و 4. شنو غندير هنا؟ غنمشي نشوف لو سين تاع هادشي، حيت باش نشوف لا مونوتوني خصني نشوف لو سين تاع هاد لا ديفيرونس هادي. كي دايره يو لي ان موان 4، شوفوا استعملوا معايا غير هادي. غنمشي نشوف كي دايره لو سين تاع هادي ولو سين تاع هادي ولو سين تاع هادشي كامل. مزيان يو لي ان موان 4 يو لي ان موان 4. دوك شنو غندير باش نلقى يو لي ان موان 4؟ غادي نهز هاد يو لي هاد الكاط هادي وغنديرها جي. دوك عطينا يو لي ان موان 4 راه غادي تكون نيجاتيف. مزيان يو لي ان بلس 3. دونك بالنسبه لي يو لي ان بلس 3 غادي نستعمل غير هادي، غادي ناجوتي هنا 3 وغناجوتي هنا غتعطينا يو لي ان بلس 3 راه 0 بلس 3 اللي هي 3. اي شوفوا معايا هنا الدينوميناتور هذا، هنا الراسين راه غادي يكون بوزيتيف و يو لي ان راه بوزيتيف، ودونك هاد لاصوم هذا غادي يكون في الحقيقه ماشي غيكون بوزيتيف، غادي يكون ستريكتومون بوزيتيف. الوغ شنو واخ مزيان. دوك غنمشي نشوف هادشي كيفاش داير هذا. كي داير هذا قلنا هذا نيجاتيف، هذا يولي ان موقع، هذا بوزيتيف وهذا كامل بوزيتيف. ولكن ما تنساوش هاد الموان، دونك موان مع الموان تعطينا بوزيتيف فوا بوزيتيف، دونك هادشي كامل غيعطينا بوزيتيف، وبوزيتيف على بوزيتيف غادي يعطينا بوزيتيف. وشنو هو هادشي كامل؟ راه هو هاد لا ديفيرونس هذا. الوغ شنو؟ الوغ يو لي ان بلس 1 موا يو لي ان كي داير هادشي بوزيتيف. هادشي بوغ توت ان ابارتيان لان. علاش بوغ توت ان؟ لان هادشي كامل اللي دار راه بديت قبيله لا ريبونس بصوا ان ابارتيان. دونك اشنو؟ دونك لا سويت يو لي ان مالها اي كرواسونت. مزيان نمشيو لبتيت بي دابا.
تيتبي قالوا لنا اون ديدوير كو لا سويت يو لي ان اي كونفيرجونت. On a pour tout n appartient à n عندنا u لي n راها بوزيتيف اي انفيريور من 4. عندنا لا سويت كي دايره كرواسونت دابري التيوريم دو لا كونفيرجونس مونوتون. كرواسونت شنو خصها باش تولي كونفيرجونت؟ خصها تكون ماجوري. دونك من هادي راه نقدر الور غادي تكون u لي n مالها اي ماجوري بار 4. من هذه نقدروا نقولوا بانها ماجوري بار 4 ونقدروا نقولوا بانها مينوري بار 0. علاش؟ لان هذه فري بوغ توت ان بارتي الان. انا محتاج غير الماجوري. علاش؟ لان لا سويت عندي كرواسونت. كون كانت دي كرواسونت غادي نستعمل مينوري. اي يو لي ان كي دايره يو لي ان اي كرواسونت. دونك دابري لو تيوريم de la convergence monotone U لأن مالها est convergente. مزيان. دوك حنا جاوبنا على بتيت بي. غنمشيو دابا للتروازيام كيستيون. لا تروازيام كيسيون قالوا لنا مونطريو ديك اللعيبه تما ديك لا فالور ابسولو انفيريور من 1 sur 4 فوا ديك لا فالور ابسولو الاخرى. هادشي بوغ توت ان ابارتين ل 1. دوك غادي نبدا لا ريبونس بسوا ان ابارتين ل 1. علاش؟ لانهم قالوا لي تما بوغ توت ان ابارتين ل 1 اون. غادي نمشي نشوف هاد لا ديفيرونس هذا U لي n plus 1 moins 4. مزيان. هي لا فالور ابسولو. شنو هي U لي n plus 1؟ هي الراسين كاري تاع U لي n plus 12. هادشي كامل غادي نقصو منو 4. مزيان. شنو غندير هنايا؟ الا رديتو البال تمايا كاينه U لي n moins 4. داكشي اللي بغيت نمونطري في الاخر كاينه انفيريور و ايكال من 1 sur 4 فوا لا فالور ابسولو تاع اللي انا ما كايناش الراسين كاري. دوك اش غندير؟ غادي نضرب في لو كونجوغ. لو كونجوغ تاع هذا هو الراسين كاري تاع يو لي ان بلس 12. هادشي كامل بلس 4. غنضرب هذا في هذا غتعطيني ايدونتيتي ماركابل. غتعطيني هذا او كاري مو هذا او كاري. هذا او كاري غيمشي مع الراسين غتبقى لنا يو لي ان بلس 12 موان بي او كاري 4 او كاري اللي هي 16. ما تنساوش لا فالور ابسولو. مزيان. اشنو غندير هنايا؟ غادي نفرق لا فالور ابسولو. مزيان. هنايا غتعطينا يو لي ان 12 ناقص 16 هي ناقص 4. مزيان. وهذا راه بوزيتيف. علاش؟ لان الراسين بوزيتيف والراسين بوزيتيف. دوك ملي غادي نفرق غادي نطبق هذا. هي لا فالور ابسولو تاع لا فالور ابسولو تاع بي. ولكن هنا بالنسبه لبي راه بوزيتيف. دونك غادي تولي هذا سميتو غتولي هي بي. علاش؟ لان بي بوزيتيف. علاش؟ لان هذا البي في هذه الحاله عندي بوزيتيف. دوك غتبقى عندنا هي الراسين كاري تاع يو لي ان بلس 12 بلس 4. نحبسو هنايا. شنو غندير هنايا؟ قلنا كي داير هادشي راه بوزيتيف. مزيان. علاش؟ لان الراسين كاري ديما الراسين كاري راه كيكون بوزيتيف. غادي ناجوتي هنا 4 وهنا 4. دوك 0 بلس 4 اللي هي 4 غتعطينا هنا الراسين كاري تاع يو لي ان بلس 12. هادشي كامل غناجوتيو عليه 4. مزيان. شنو غندير هنا؟ هادشي فين كاين في المقام. دونك هنا غندوز لانفيرس. هادي بجوجهم بوزيتيف. دونك عندي الحق اللي ندوز لانفيرس. غير عافاك ملي دوز لانفيرس خصك تقلب الاوردر. قلب الاوردر ولا الا خليتي الاوردر قلب البلايص. دونك انا غادي نخلي الاوردر وغنقلب البلايص. دونك لانفيرس تاع هذا هو هذا.
غنخلي لوردر ولكن نردو البال راه بحال قلبت لوردر، علاش؟ لان قلبت البلايص غتولي هنا 1 sur 4. مزيان. دابا اشنو خص هادي باش تولي هادي؟ خص هذيك لا فالور ابسولي. دونك هنا غادي نضرب في لا فالور ابسولي وهنا غنضرب في لا فالور ابسولي. ما غاديش نقلب لوردر، علاش؟ لان لا فالور ابسولي غادي تكون بوزيتيف. هنا غتعطيني 1 على 4 في لا فالور ابسولي تاع يو لي ان موان 4. كملنا شي كيبان لكم مزيان. وشنو هو هادشي هذا؟ راه هو هذا. دونك لا فالور ابسولي تاع يو لي ان بلس 1 موان 4، حيت هذا علاش هنا بدا ما قلبتش لودر؟ لان ضربت في لا فالور ابسولي. لا فالور ابسولي راها بوزيتيف. مزيان. شنو هو هادشي؟ هذا راه هو هذا. انا عوضتو انفيريور مناش من 1 sur 4 في لا فالور ابسولي تاع يو لي ان موان 4. دونك هنا مونطريت هادشي pour tout n appartient ل n. هادشي يكون مفهوم. ندوزو دابا لبتيت بي. بتيت بي قال لك اون ديدوير كو soit n appartient ل n. يلا حاولوا تتبعوا معايا فيكم هنا مزيان. قلنا لا دابا هادي شنو كتقول لينا؟ هادي يو لي ان بلس 1. اشنو هو لو تيرم اللي قبل منه؟ لو تيرم اللي قبل منه هو يو لي ان. كيفاش لقيناها؟ مشينا لهاد العدد هذا وحنا نقصوا منه واحد. بحال دابا الا قلت لكم شنو هو لو تيرم اللي قبل من يو لي 9، غتمشي ل 9 وغتنقص واحد غتعطيك يو لي 8. مزيان. دونك لو تيرم اللي قبل من يو لي ان بلس 1 هو يو لي ان. مزيان. الا بغيت نسولكم اشنو هو لو تيرم اللي قبل من يو لي ان، هو غنمشي لهاد الان هادو غنقص منه واحد تولي هي يو لي ان موان 1. مفهوم هادشي ياك؟ مزيان. دونك هادي اش كتقول لي؟ كتقول لي بان لا فالور ابسولي تاع شي تيرم موان 4 راه ديما كيكون صغر من 1 على 4. لو تيرم اللي قبل من يو لي ان بلس شنو هو؟ هو يو لي ان. مزيان. ولكن نردوا معايا البال تما. شنو باغي نمونطرينا؟ باغي نمونطري لا فالور ابسولي تاع يو لي ان موان 4. الور لا فالور ابسولي تاع يو لي ان موان 4 هادي شنو كتقول لي؟ غتمشي هاد لو تيرم هذا غدير هنايا. اشنو كندير هنا؟ كندير لو تيرم اللي قبل من هذا. لو تيرم اللي قبل من هذا هو هذا. دونك شنو هو لو تيرم اللي قبل من يو لي ان؟ هو يو لي ان موان 1. ولكن ما تنساوش هاد موان 4 هذا. مزيان. غنمشي عاوتاني لهذا يو لي ان موان 1 موان 4. نتمنى صافي تكونوا فهمتوا. اشنو هو لو تيرم اللي قبل من يو لي ان موان 2؟ يو لي ان جاوبتكم. اشنو هو لو تيرم اللي قبل من هذا؟ هو غنمشي لهذا الشيء وغنقص موان 1. دونك غتعطيني ان موان 1 موان 1 اللي هي يو لي ان موان 2. انا غنحطها هنا وما تنساوش موان 4. مزيان. يو لي ان موان 2 موان 4 انفيريور من 1 sur 4. اشنو هو لو تيرم اللي قبل من يو لي ان موان 2؟ هو يو لي ان موان 3. هادشي كامل انسو دو سويت. مزيان. واحد الوقيته غنوصل ليو لي واحد. علاش؟ لان كنقص بادي من يو لي ان وبديت كنقص. مزيان. واحد الوقيته غنوصل لهاد غادي نوصل ليو لي ان لا يو لي واحد. اسمحوا لي عفاكم. يو لي واحد موان 4 حيت غادي وكنقص واحد الوقيته غنوصل ليو لي واحد. اشنو هو لو تيرم اللي قبل من يو لي واحد؟ هو يو لي 0 موان 4.
مزيان. يلاه تبعوا معايا دابا شنو غندير دابا باش نلقى. غنمشي غندير هادشي كامل كيدير لي هادشي بوزيتيف. هادشي بوزيتيف. دونك عندي واحد القاعده في الاوردر اش كتقول لي ملي كيكون ا صغر من بي و سي صغر من دي الا كان كلشي بوزيتيف دونك هنايا كندير ا فوا سي غيكون صغر هنا غير عندي هنا اويغال من بي فوا دي. مزيان. دونك غنمشي لهادو كامل غندير لهم البرودوي. دونك البرودوي تاع هادو غادي يبقاو انفيريور ايغال من هاد البرودوي هادو. مزيان. غير هو هنا قبل ما دير البرودوي راه كاينين شي حوايج غادي يتسامبليفاو بحال دابا ملي كنقول لك جوج راه صغر من 4 و4 راه صغر من 6. مزيان. دونك غادير لنا جوج فوا 4 صغر من 4 فوا 6 ومن بعد راه غادي تسامبليفي 4 مع 4. علاش كنسامبليفي؟ لان ملي كتقسم على عدد موجب ما كتغيرش الاوردر. مزيان. دونك غنمشي ندير دابا هنا البرودوي ولكن غير هو ردوا معايا البال غادي تسامبليفي هادي مع هادي وهادي غتمشي مع هادي وهادي راه كاينه واحد اختها هنايا كاينه في هاد النقاط. مزيان. دوك اش كتلاحظوا ديما هادي كتمشي مع وحده اللي قبل منها. ديما هادي اللي كاينه في الاول مع من كتمشي مع وحده في هاد لي نيجاتيف هذيك اللي الاخر. مزيان. دونك هنا هادي راه غادي تمشي مع وحده كاينه هنا. مزيان. الور دونك الله نساو دابا هادي غير جبت منها صافي هادي نساوها. غنبدا البرودوي من هنا. دابا هذيك غير استعملتها على شيء قلت لكم ديما كندير هنا اشنو كندير هنا اش منطير مع هذاك اللي قبل من هذا. مزيان. دونك هنا شنو غيبقى داك ملي غندير البرودوي اش غيبقى هادشي كامل غيتسامبليفي غتبقى ليا لا فالور ابسولو تاع يو لي ان موان 4. مزيان. هنا هادو كاملين تسامبليفي شنو بقى ليا غير يو لي 0 موان 4. مزيان. واش غيبقاو لي هاد الربعويات هادو واحد على 4 واحد على 4 واحد على 4. مزيان. دابا شحال عندي تما 1 على 4 دوكا تعطينا 1 على 4 نضربها في 1 على 4 حتى ل 1 على 4 ولكن غادي تبقى هادي يو لي 0 موان 4. علاش؟ لان هذيك ما غاديش عندك الاولى والاخرى غادي يبقاو غادي تبقى يو لي ان موان 4 هذه الاولانيه. علاش؟ لان هذه بدينا منها وهذا غتبقى لي هاد يو 0 هاد يو 0 موان 4 غتبقى هادي. مزيان. ولكن السؤال هو شحال من 1 على 4 كاين هنا؟ الا رديتو معايا البال منين بدينا باش نشوف غير باش نعرف شحال من 4 بدينا من 1 حتى يو لي ان من 1 حتى ان من 1 حتى ان. دونك شحال كاينه من 1 على 4 كاينه ان فوق دو يو لي ان موان 4. دونك 1 على 4 في 1 على 4 ان فوا هي 1 sur 4 à la puissance n. وغنرجع غنحسب هذه شنو هي إلو 0 هي 3 موان 4 هي موان زان ولا فالور ابسولو تاع موان زان راه هي 1. دونك راه كاين هنا مضروبه في اب ما داكشي علاش ما كتبتهاش. هادشي بوغ توت ان ابارتيان لان. دونك هادي ميثود تاع الجواب. ولا ممكن تستعملوا الريكيرونس غادي تمشيو تحاولوا تستعملوا هادي غادي تمشي تحاولوا تمونطريو هادي بالريكيرونس. دوك هنايا ديما ملي كنعطيكم هادي كاينين جوج تاع لي ميثود. كاين هاد الميثود هادي او لا كاين الميثود تاع الريكيرونس. دوك نمشي دابا للسي. في السي قالوا لي كالكولي لا ليميت تاع يو لي ان. مزيان. دونك دابري سي دابري بي و دي قلنا شنو؟ قلنا لا فالور ابسولو تاع يو لي ان موان 4 est inférieur ou égal من 1 sur 4 à la puissance n. comme بما أن la limite quand n tend vers plus l'infini تاع 1 sur 4 à la puissance n هذه غتكون هي 0. علاش؟ لان هذه كتكتب على شكل كيو على بيسونس ان. كيو على بيسونس ان عندي واحد ديما ملي تكون كيو شي عدد حقيقي على بيسونس ان الا كان داك العدد حقيقي كومبري ستريكتومون بين موان زان و 1 غتكون لا ليميت تاع كيو على بيسونس ان. دابا هذه واحد الاربعه هي كيو. الا كان داك شي كيو ما فيهش ان ما خصوش يكون فيه ان عدد حقيقي بحال دابا واحد الاربعه الا كان كومبري ستريكتومون انتر موان زان 1 لا ليميت تاعو على بيسونس ان كتكون هي 0. مزيان. دونك بويسكو هذه هي 0
اش كيعني هادشي؟ دابري واحد البروبريتي درناها في الكود كوم الور لا ليميت كون ان طون فير بلوس لانفيني تاع يو لي ان شحال كتساوي؟ دابا الليميت تاع هادي هي زيرو. مزيان. دونك شحال غتكون ليميت تاع هادي كامله؟ غتكون هي زيرو. غتكون ليميت معنى اخر دابري واحد البروبريتي غنطبقوها نيشان. لا ليميت هي ديك الان اللي نقصنا. اش نقصنا هنا؟ نقصنا كات. دونك لا ليميت هي كات. ونتمنى هادشي يكون مفهوم. والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.